ما سر صمت القلب عن هذا الحديث؟ ما سر سكتته الطويلة؟ هل غاب عنه المنطق؟ أفقدت مقدرة المحاورة والحديث؟ فأجاب لا. هل تعرفين الشوق ما قد ينجبه؟ كثر الهوى، ألم الجوى، طول المباعدة والنوى. كيف الكلام إن كان وجداني مشوق، إن كان يقتله الظما عطشان دهرا ما ارتوى؟ فسألته في دهشة: ومن الذي بالبعد أسكت مهجتك؟ وأنا على بالي يدور أن البعيد حبيبه معشوقه أو شيء من هذا القبيل. أردفت قائلة له: أحبيبك؟ أبدى ابتسامته وقال: طبعا هو من غيره. فسألت: ما سر النوى؟ أهو السفر؟ نعم السفر، قد قالها وشعرت به. أحسست حينها شوقه، وبعدها قد قال لي ما قال لي بدن الشعر. فكلامه أنفس وأغلى من الدرر. وفي مباقتة سأل: هل تعشقين؟ فأجبت لا. عاد المساءلة ثم قال: أو هل عشقتي قبلها؟ أردفت لا، إني على قلبي فراق، مرت سنين ما امتلأ. فأجابني ببروده: لن تفهمي إن كنت لم تتتيمي، أو كان راودك الشعور بالشوق لن تتفهمي. قلبي تشبع من هواه، ولقد عشقته لم أراه، والشوق أن حسسته يرضيني أني أتبعه. أمشي طريقي في خطاه، قد مر أكثر من قرون لم تشاهده العيون. لا شكله لا صوته لا شيء منه أعرفه إلا هي أني وأني أحبه وعشقته حد الجنون. أو هل عرفتي من هو؟ ذاك الذي كلامه فيه الشفاء، من فرط جماله طلبت يداه من النساء. بلى هو من اصطفاه المقتدر، فمحى الظلام عن الحياء، ولكل كوننا قد أضاء. عرفت من أشتاق له؟ عرفت من أحببته وعشقته حد الوله؟ وكيف لا أعشقه وهو الحبيب محمد سر البلاسم والدواء.